السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، سعداء بلقياكم مرة أخرى في فيديو جديد وفي عرض جديد. بالنسبة للناس اللي أول مرة تيشوفوا القناة، مرحبا بكم، شرفتونا وشرفتوا القناة ديالنا المتواضعة. ديروا abonner، فعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. وبالنسبة للناس اللي متبعينا من شحال هذا، شكرا لكم على الدعم ديالكم المتواصل، وشكرا كذلك على الناس اللي تيسولوا فينا، لان ما بقيتش نحط الفيديوهات بالشكل اللي كنت، وراه ما كاين حتى شي اشكال الحمد لله، راه غير الالتزامات المهنية والعائليه هي اللي كتخلينا مرة مرة نغيبوا شوية على القناة. بالنسبة للناس اللي عندهم السيارة بغاو يعرضوها على البيع في القناة ديالنا، ما عليهم الا يصيفطوا لنا الصور والمعلومات الخاصة بالسيارة ديالهم، وحنايا ديك الساعة نتكلفوا بالنشر ديال الاعلان. متابعينا الكرام، بالنسبة للعرض اللي عندنا في الفيديو ديال اليوم، كما كتلاحظوا في الصورة، عندنا سيارة من نوع داسيا داستر. هاد السيارة هادي الموديل ديالها سنة 2019، عندها 6 ديال الخيل، وبالتالي الضريبة السنوية اللي غتخلص هي 700 درهم. بالنسبة للمسافة اللي قطع السيارة، راه هي قطعة 74,000 كيلومتر. ها انتم كتشوفوا ال carrosserie ديال السيارة واقفة مزيان، الصباغه ديالها d'origine، ما خدامه شي بزاف، ال jantes ديالها الومنيوم، يعني السيارة راه هي toutes options، كاينه climatiseur، كاين régulateur de vitesse، الزاج électrique، عندها l'écran tactile، عندها كاميرا، كلشي خدام فيها مزيان. بالنسبة لهاد السيارة هادي مولاها راه مهلي فيها بزاف، اللي عجباتو يتواصل معاه على الرقم ديال الهاتف اللي غادي نخلي لكم على الشاشة. وهاد السيارة هادي راهي كتواجد في النواصر نواحي الدار البيضاء. هنا كنشوفوا الحالة الداخلية للسيارة، كما كتلاحظوا الصالون ديالها نقي، ال tableau de bord كذلك، volant assisté multifonction. هنا كنشوفوا كذلك المقاعد الامامية، وغنشوفوا حتى المقاعد الخلفية. شوفوا كما قلت لكم ال garniture، الصالون، السيارة راه هي نقية بزاف. هنايا خلاص ال coffre ديالها راه معروف، ال coffre ديال السيارة شوية كبير. بالنسبة كذلك حتى الحالة ديال البنوات ديالها راهما مازالين جداد من نوع ميشليفن، يعني السيارة راه هي في حاله جد جيدة. بالنسبة لهاد السيارة هادي مولاها راه تيطلب فيها 148 الف درهم، يعني 14 مليون و800 الف فرانك، وهذا الثمن هذا راه تيبقى قابل للنقاش. كما قلت لكم اللي عجباتو السيارة ما عليه الا يتواصل مع مولاها على الرقم ديال الهاتف اللي تيبان في الشاشة، والله ييسر الامور للجميع. متابعينا الكرام، نتمنى من الله باش العرض اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، واللي شاف هاد السيارة هادي partager الفيديو ويدير j'aime باش هاد النوع ديال السيارات يوصل للناس اللي تيقلبوا عليها. شكرا لكم والى اللقاء.